السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد كيب كيك اسهل ما يكون، اللي كنقولوا ليه بالياغورت. طريقة سهلة ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. Bonjour à tous, aujourd'hui on va faire le gâteau le plus facile, c'est le gâteau au yaourt. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. باش غادي نصاوبوا هذا الكاطو البنات، خديت العبار بالبو ديال الياغورت اللي غادي ندير. دونك يعني الياغورت اللي غديروه هو باش غتعبروا كلشي ان شاء الله. دونك عندي هنا ان ياغورت لافاني، غندير منه جوج ديال الدقيق، وعندي واحد ديال المايزينا النشا. دونك عندي واحد العبار ديال الياغورت ديال السكر، عندي العبار ديال الياغورت ديال الزيت، عندي 6 ديال البيضات، عندي هنايا عندي 14 غرام ديال خميره بيكن باودر، وعندي هنايا جوج خنيشات ديال اللافاني، وعندي شويه ديال الملح. Donc je prends les mesures avec le pot de yaourt que vous allez utiliser. Aujourd'hui je vais mettre ce yaourt à la vanille, donc vous mesurez avec le pot que vous allez utiliser en yaourt. Donc j'ai un pot yaourt, 2 pots farine, un pot à la maïzena, un pot de sucre, un pot huile, 14 grammes bacon levure chimique, 2 sachets vanille, une pincée de sel et 6 œufs. اول شيء حبايبي ان شاء الله غادي نطرب البيض. عندي هنايا 6 البيضات مع السكر ou la vanille. Donc je vais battre les œufs, le sucre et la vanille jusqu'à blanchissement. غادي نطربهم حتى يبيض الخليط ان شاء الله. الخليط ديالنا طربناه البنات، كنزيدو ليه الزيت. دونك اون راجوت لويل، وغادي نديرو الياغورت. بسم الله. غادي نطرب شويه. دابا غادي نغربل طحين، غندير الدقيق. Donc je rajoute ma farine tamisée, غادي نزيد النشا، je rajoute la maïzena, une pincée de sel، واحد القبيصه ديال الملح، وغادي ندير بيكين باودر et je rajoute la levure chimique. غادي نحاول نخلط الخليط ديالي بلا ما نكسرو. Donc je mélange délicatement. دابا غادي نديرو الخليط ديالنا. عندي درت هاد المول، درت فيه هادو لي كيسات. دونك جي لو مول سبيسيال كيب كيك. دونك جو في اسيي دو ميتر دون مي بوشيت.
الفران ديالنا شعلناه على 180 درجه، غادي نخليهم يطيبوا واحد 20 حتى 30 دقيقه. Donc mon four il est chauffé à 180. On va les laisser 20 jusqu'à 30 minutes, ça dépend des fours. Et donc je vous dis à tout à l'heure. بالنسبه للتزيين ديال هاد الكيب كيك البنات، عندي هنايا 250 مليلتر ديال لا كريم فريش، وهنا عندي 40 غرام ديال السكر. غادي نطلع لا كريم ديالتي ان شاء الله اون شونتيي، اي ابري غادي نقسمهم، يعني غنديرها في الالوان. Donc j'ai pour la décoration de mes cupcakes, j'ai la crème fraîche que je vais monter en chantier avec 40 grammes de sucre, et après je vais la partager parce que je vais la faire en plusieurs couleurs. كنبقاو نزيدو السكر شويه على 2 مرات ولا 3 المرات. لا كريم ديالتنا طلعناها فوالا. دابا غادي نخليوها على جانب، نخليوها في الثلاجه في الفريغو سي ميو. دونك جو في لا ليسي او فريغو لو طون كو مي كيب كيك سون كوي. البنات الكيب كيك ديالنا كنخليوه يبرد، هانتوما نخليوه ان شاء الله يبرد باش ندوزو للتزيين ديالو ان شاء الله. من الاحسن نديروه سور اون غري حتى يبردوا لينا باش ندوزو نزينوهم. Donc on va laisser nos cupcakes refroidir et on passe à la décoration. بالنسبه للتزيين ديالنا البنات غادي ندير جوج ديال، غنخلي وحده بيضاء لا كريم شونتي ديالي، وحده غادي ندير لها الملون الاحمر. دابا غادي ندوزو لا ديكوراسيون ديال الكيب كيك ديالنا. بسم الله. كنعاودو نديرو هاد لو غوز. دونك البنات بالنسبه للشونتي البيضاء غادي نحاول نزينها شويه بهذا السكر الملون. بالنسبه لي غوز غادي نزوقهم بالفيرميسيل الشوكولا. كيجيو هائلين البنات، الوليدات كيبغيو هاد لي كيب كيك. دونك جي ديكوري مي كيب كيك افيك لا كريم شانتيي et avec vermicelle chocolat et du sucre coloré. Donc voilà, يجيو هكذا هائلين وسهلين، والصراحه طبيعه كيوجدوا. غادي نوريكم كيفاش كيجيو من الداخل البنات. فوالا vachement bon، كيجيو هكذا مفشين. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم الوصفه ديال الكاطو هاد الكيب كيك بالياغورت.
في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الا وصفه قادمه ان شاء الله على قناتي، وما تنساوش الا عجبتكم الوصفه وعجبكم الفيديو ديروا لي لايك. Donc si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker et je vous dis à la prochaine sur ma chaîne.